السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم النهاردة فيديو جديد وصفة جديدة على قناتي يعني. خلاص، وهنعمل مع بعض المسقعة. هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة ودايبة كده وبيتي قوي. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. طبعا الخضار الاساسي معايا هو البتنجان والفلفل الاخضر. البطاطس تقدري تستغني عنها خالص، يعني لو مش بتحبيها في المسقعة تقدري تشيليها، مفيش اي مشكلة تماما. بعد كده قطعت الخضار بتاعي قطع متوسطة، مش كبيرة قوي مش صغيرة قوي. كمان البتنجان غلفته كده بالدقيق علشان لونه ما يغيرش معايا، وكمان ما يشربش معايا كمية زيت كتيرة. الخطوة دي حلوة قوي، وكمان البتنجان بيطلع مقرمش. وفي زيت غسير على النار زي ما انتوا شايفين كده هبتدي ان انا احمر الفلفل الاخضر بتاعي. بس اهم حاجة ان انا مش هسيبه لما يتحرق او يغير لون معايا، لا انا هشيله وهو لسه لونه اخضر كده وحلو. وبعد ما شلت الفلفل هبتدي ان انا احمر البطاطس بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده لغاية لما تاخد معايا لون ذهبي حلو. واخر حاجة خالص هبتدي ان انا احمر البتنجان بتاعي زي ما انتوا شايفين كده، وفعلا رشة الدقيق دي بتفرق جدا في البتنجان. بعد كده بجيب الهون بتاعي زي ما انتوا شايفين، وهنزل بحوالي 4 فصوص من الثوم، عليهم فلفل عادي او فلفل حار متقطع قطع صغيرة زي ما انتوا شايفين. هنزل كمان بمعلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، معلقة صغيرة من الكمون، وحوالي نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسمر، وبس كده. وفي حلة على النار فيها شوية زيت هنزل ببصلة متقطعة زي ما انتوا شايفين، وهقلبها لغاية لما تدبل معايا وتاخد لون ذهبي. واول ما البصله اخدت معايا لون زي ما انتوا شايفين هبتدي ان انا انزل بالخلطه اللي احنا لسه عاملينها مع بعض. الخلطه دي جباره بجد يعني، خلت ريحه البيت كله فظيعه. بعد كده هنزل بطماطميه مبشوره زي ما انتوا شايفين، وبقلب كويس جدا في كل مرحله. نزلت كمان بمعلقتين من الصلصه، بيديلها طعم حلو قوي. طبعا الخليط هنا كان تقيل قوي معايا، فنزلت بحوالي كوبايه من الميه المغليه. خلاص. وهنزل كمان اخر حاجة خالص بمعلقة كبيرة من الخل علشان الخل بيتبخر بسرعة. بعد كده ببتدي ان انا انزل بالخضار بتاعي في الصلصة زي ما انتوا شايفين. طبعا مش قادرة اقول لكم على ريحتها ولا طعمها، رهيبة بجد اللي ريحة البيت كله. والخضار اللي معايا طبعا كله مستوي بشكل كويس، يعني هيدوب بس هخليه يندمج كده مع الصلصة ويتشرب من الصلصة دي او الخلطة اللي احنا عاملينها مع بعض دي، بحيث ان كله يتقلب كده مع بعضه وياخد الطعم الحلو. وبس كده، دي شكل المسقعة بتاعتنا بعد ما خلصت تماما. شايفين؟ دايبة خالص، طعمها بجد وريحتها فظيعة. جربي الطريقة دي هتعجبك قوي. وبس كده، الفيديو النهاردة خلص ووصفتنا كمان خلصت معانا. واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.